اليوم الإسرائيلي إذا بيتجرأ بيطلع فينا بنشيل له عينين. عم تهددونا بإسرائيل؟ ما خلصنا منا من زمان. أصبحت إسرائيل بالنسبة إلينا أن إسرائيل حقا أوهم من شو بدي بالتوك شو اللبناني وطق الحنك اللبناني. الإسرائيلي ما بيعرف سيد حسن إمتى بيكبس زر الصواريخ الدقيقة البعيدة التي تصيب تل أبيب. أول 24 ساعة من الغارات خسر حزب الله 50% من اللي حضروا على قديش 20 سنة. أي رئيس أمريكي ما راح يغامر يروح بحرب مع الإيرانيين يتبهدل فيها، والإيرانية مع نظرية أنه السلحفاة بتغلب الأرنب بالسبق. إذا استهدف حزب الله سوريا راح تفوت بالحرب. يا بشار مثلك مين؟ أنا إذا هلا بطلع بقول معك الحرب الجاية بدنا نحتل تل أبيب، قلت لي قوم فل من هون. رح نضل نحكي بس على أمل ما حدا يقتطع جمل مشان يجيب views ومشاهدات.